أحمد حسام ميدو وأمير هشام، العركة اللي نورت بسبب خبر أحمد فتوح والكلام الجميل ده. بس أنا شايف إن أمير هشام بصراحة يعني شطفه. وبصراحة يعني ميدو ما يتكلمش عن المهنية. معلش، احنا برنامج ريمونتادا ده يا جماعة. هو برنامج ايه بالظبط؟ برنامج على قناة الزمالك. الراجل بيطلع يعرض كل حاجة تلاقيها تخص نادي الزمالك فيه ومن غير محايدة، واحنا هنعمل واحنا هنسوي. يا باشا، انت مسؤول ولا اعلامي ولا مسؤول في نادي الزمالك ولا رئيس لجنة كورة ولا متحدث رسمي ولا ايه؟ زي ما امير هشام قال لك، صح؟ انت ايه منهم؟ الراجل عمل شغله وقال خبر ملوش علاقه، ولا هو هيتوقف ولا الاهلي هيتوقف. الاهلي مش هيطلع يقول لك انا بفوت حد. الاهلي يقول لك انا مش طرف، ده اعلامي اللي قال، والاعلامي يقول لك انا معلومه. يعني انت مش هتقدر تثبت بيها اي حاجه. ده اولا. ثانيا، يا عم ميدو، ما انتوا فوتوا لالياس الجلاسي وهو لسه عنده عقد برضه. ما تتوقفوش انتوا كمان؟ ومهيب ما توقفش عشان الكلام اللي هو عمله مع ايهاب الجلاسي. برضه انا مش معقول يعني يا جماعه. ميدو ده اكبر واحد بتاع تضارب مصالح، والله اكتر واحد بتاع تضارب مصالح.